كاين بعض الاحيان كي يكون خدامه اعاده، تبع الاخبار، تبع sport، نتبع شميسو. شميسو. نتبعو حتى في الليل، كي يعاودوا هكذا في الليل نتبعو. شفت النقاش جاري، شفت خطره واقيلا ولا زوج، شفت، نشوف كثير العناوين بعض الاحيان كي اسمو عندي. وشتي l'émission تاعي؟ هذه النقاش جاري. آه. هذه شفت ماشي مع فلا، non، شفت déjà، نشوف اسمه العناوين كي واش نقولوا حنا ال spot نقاش جاري، نشوف تبع هكذا. mais حنا في الدار هذا كاع النهار ما نشوفش انا، العائلة شوف النهار. يا انايا دخلتي معرفة المغرب. ما معليش، دخلت انت اللي كداو باريزه، تحب ولا تكره داو باريزه معرفه. وعند قريبا يا حال ميامي عند مادونا، عرفتني مادونا هي في بلاد الشمس، سمعت في بلاد الشمس وين تكون مادونا، et ben رايحة كان هاي. مادونا مادونا عرضتك؟ عرضتني مادونا، voilà. لا عايشه معرفه. تشبه لك مادونا؟ مادونا تشبه لك. حلوة شابه. مادونا تشبه لك. خمس عليها. وانت تشبهي لها؟ لا لا، انا نشبه الجزائرية السطايفيه حره عمرية d'origine. زهيدة زهيدة زهيدة، انا مايكل جاكسون خمست معاه زهيدة. الله يرحمه، واخا مات دوكا ما يقدرش يقول لك c'est pas vrai، parce que مات او تحت القبر. وشكون عينه كي يموت الواحد يقول لك كنت صورت مع فلان، كنت مع فلان، خاطر ما يقدرش ينطق يقول لك لا لا ما كانش منها. انت هي خدمتي، لا لا انت نشهد، شفت نشهد. دوك صح. خويا انت تخدم على les chanteurs كبار، انا مايكل جاكسون خمست معاه هكذا، ايه خمست معاه Grammy Award 2004 مع مامي، باين عليك ما درتش عليا. الله يرحمه، واخا مات دوكا ما يقدرش يقول لك c'est pas vrai، parce que مات او تحت القبر. وشكون عينه كي يموت الواحد يقول لك كنت صورت مع فلان، كنت مع فلان، خاطر ما يقدرش ينطق يقول لك لا لا ما كانش منها.